من مسيني رقم وعدي من كم زد لك نقرن زي قالكن اوف حنقولك اودي زغبرنا غيرنا خنصبق እንኳን ተሐሰብና ካብቲ ፈጣሪ ዘጸበቀና ንላዕለ خنصبق አይንخلنينا ካብቲ ንخدون خدان ዝخبر ቆርበት ይዘለና بገንዘብ ዘገዛና የግድ ኮይኑ ግን زيادونه خدان نخبر አታ حنقول حنج خنታ يغيره ባእስኹም ዝባንኪ ዘሎ አባይ ብዕራይ እምበር ሕብሪ ብዕራይ ዕዳጋት ተመራጺ ይኮነን ካብ ገበርኪ ንውሽጢ ኺዝኪ ናብ ትውድድር ውረዲ ودي تغرف زبو واقو زحسري اتفحير كات رخبن تفحير من قد الصنحة كان ببيني خبرته كل زريعة ناي حدا يتخوني كل زريعة ناي حدا بلب مبر بعين زتكل حدار عمري بلون لب خزمة ستنبر ملكع خزوة تقوبز مريش اخي ايخون دابي استابليتي ايقلقلني عين بتدجلي سأنالو مثل بز قبرة شركنات يابلو عبز دكان حانت خط كاريز دلي تحدث قال مسيات أنيحة يغريتها نحطو خي دونجي ملي سالكي ده حانت أقام يابلو أنا خان ماما نبزو قوتي رياس مسيا خي تخوني لي نسخنا بتدي خزلات تخيدي أنا فلت أنا سمع تقدم ولدو داخم كمبري ولادكو هم فطاري يا حنقول انت يجيرك بزن بتني كا تጨنقني بتفوسي قديفكي بتمرفس اللي تحسبك كوي ختصنق زلخي كي تقنزها زركب فوسي يلا تبرابري لو بتمالي يكونن الناشعة رئي يوم برزيت نبري يوم عالتها تخونه كله زود عنكي انت يجيري ايه ودي كم زجيرو إيتا حنقول طيب عبدو كون ده أحمد الله أبو يلن ها من أبو يلن تا حتى خات ما زاسل كعنان مل سدو ملي سلكا حنقول إذا بزح مصحف من باب أبطل له غيره كله ما يمستايت ما كايو كاي خاطب لندلها أنت إذا أنا خي سمع هو تزاريبه كمان لدي دوها وش خي تبقى تقبلك ገንዘብ መጽሐፍን እንታይ ፍልል ያለው ትፈልጥ ዶ ዘለዎም ፍልል አይፈልጥ ኢለ ዘማሳስሎም ግን ክልቲኦም ወረቀትዮም ተሓደ ዝጠቅም ወረቀት ተሓደ ዘይጠቅም ወረቀት በቲ ዝጥዕመካ ጌርካ ተርጉምካ ኣለ ያለኻ ንሱ ይኽሕሸካ ኸ ግዳ ንቑስለኻ ከም ዘይረኣኻዮ ክትመስል ምድላይ ካብ መቑንዛዋይ ሓራይ ገብረካን እዩ ኢለ እንዴ እዚ መጽሓፍ ይፃወተልካ እዩ ዘሎ قص بقص نفسها توديو نارجو أقول تأكب علىها. تفعل اللي كنقرأك ما تحب بخماي جنزب نركب بخماي أبقبو معلنا وعلي نقرناي. ده جنزب جن بخماي ما تحب كنا نببن خيل حبرنا كلني. أنا كو ما تحب بزي من بابي زخل لو جنزبات ريو. بزي الجواب كاتو تقوم للغة فلتت تلميو. أما حرس تلمي تفلتو ديها. كنت يكون تفوتي خودي. حجي خاطر كا نام حرس ما عز ورد ما بعرسي زيت هذا قسم نعنا زي أخلنا تي رسنا زنا وتزربها نزاي مسمع دلو انت خونكا نزاي مرد قرب خات خون كبد بزاي بلو انجران تاي عبس